البارح زياش اول مشاركة ديالو مع نادي الدحيل القطري، وعجبو الحال ودار تصريحات، وكاينه مؤامرة ضده على ما اظن، يعني دار دوك المنشورات ضد اسرائيل وهو عنده مشكل ما بغاش كاع يلعبوه. والمغرب حتى هو حيت قلق الناس ديالنا ضربنا عليه، ما بقيناش كنعيطوا له. كنتمناو له التوفيق في قطر ان شاء الله، غادي يلعب وكنتمناو يعطيو له فرصة. هو حكيم زياش كنشبهو كيليان مبابي. مبابي شحال من فرص ضيع، كان فين كيدخل ال terrain غير كيجري، ضيع بينالتي، ضيع شحال من حاجة، ولكن كارلو انشيلوتي عطاه فرصة، دار فيه الثقة حتى رجع للمستوى ديالو. بالعكس حنا المغاربة، انا باقي كنعقل على شنو ضيع زياش، واش بينالتي ولا في كاس العالم على ما اظن، والمغاربة كاملين حاقدين عليه، السبان كلشي. حنا ما كنعطيوش فرصة لبنادم. وزياش لو كان ما كانش اصيل، وكان ما كانش مغربي حر، ما كانش غادي يجي للمغرب. هو تولد في هولندا وكبر فيها وتكون فيها، علاش غادي يجي للبلاد ديال القحط؟ اش غيدير بينا؟ كا غادي يلعب مع هولندا وغادي يتبرع مع مخو، ولكن حيت مغربي اصيل اختار بلادو. المغرب ما عطالو والو، جا ضحى على قبل المستقبل ديالو باش يلعب مع المغرب، والمغرب ما عقلش عليه. النهار دار تعليق واحد على تضامنا مع خوتو الفلسطينيين. فين ودي جاي؟ اش غيدير بينا؟ اش غيدير بينا؟ حنا راه الامنية ديالنا هو نوصلوا ديك هولندا.